في فيديو النهاردة هنعمل تصميم جميل عملي وسهل التنفيذ. هشتغل بخيط الكردون أو السلسلة القطن. هنحتاج حوالي 600 جرام. الخيط ده سمكه 5 ملي وهنشتغل بإبرة 6 ملي. نعمل عقدة البداية و11 سلسلة. من السلسلة التانية نشتغل 10 حشو. سلسلة لبداية السطر وحشو من أول غرزة في الحلقتين. ونرتفع بعرض 10 حشو في الحلقتين 24 سطر. سلسلة ونعلم السلسلة دي ونشتغل 24 غرزة حشو على الجنب. غرزة حشو واحدة عند كل سطر. وبعدين حشو على سلاسل البداية، بس في أول سلسلة نشتغل 3 حشو. وبعدين 8 حشو. وآخر سلسلة نشتغل 3 حشو. وبعدين 24 غرزة حشو على الجنب التاني. وعلى السطر الأخير هنعمل 3 حشو في أول غرزة. و3 حشو في آخر غرزة. كده عدد الغرز حوالين القاعدة بالظبط 76. بنفوت سلسلة البداية ونشتغل على أول غرزة حشو، غرزة عمود. بس بلف الخيط على الإبرة، ندخل في الغرزة في الحلقتين،
نسحب خيط ونطلع من حلقة واحدة، وبعدين نسحب خيط تاني ونطلع من حلقتين، ونسحب خيط مرة تالتة ونطلع من حلقتين. في الغرزة اللي بعدها بندخل بالإبرة من ورا لقدام بالشكل ده، ونعمل حشو، وبنكرر الغرزتين دول. لغاية آخر غرزتين في السطر. ولأننا عايزين نخلف شكل الغرز، يعني الحشو يبقى فوق العمود والعمود فوق الحشو، في السطر التاني بس هنتخطى أول عمود، ونبدأ من فوق غرزة الحشو ونعمل عمود. ونكرر. يعني كده عدد الغرز بقى 75.
هنكمل شغل بنفس الطريقة لحد ما نرتفع 17 سطر. هنبدأ بغرزة جديدة بالظبط فوق العلامة، ونعمل 4 سطور بغرزة السحب في الحلقة الخلفية. ونقطع الخيط. دلوقتي هعمل عقدة بداية و4 سلسلة. من السلسلة التانية أشتغل 3 حشو. مش هنعمل سلسلة لبداية السطر، هاشتغل على طول غرزة حشو حرارية. بدخل بالإبرة في الحلقة الخلفية لغرزة الحشو مع الحلقة الخلفية لسلسلة البداية وأعمل حشو، وحشوة حرارية في الغرزة اللي بعدها. الغرزة التالتة في السطر التاني بدخل بالإبرة في الحلقة الأمامية من ورا لقدام بالشكل ده مع سلسلة بداية السطر الأول وأعمل حشو، وأبدأ السطر التالت أعمل 2 حشو حرارية، والغرزة التالتة هتكون على الحلقتين دول. ونكرر من غير سلسلة، بنعمل 2 حشو حرارية، والغرزة الأخيرة على الحلقتين اللي في الجنب.
اشتغلت اليد بطول 40 سنتي. آخر غرزة باعمل سحب. باستخدم حلقات سهلة الفتح. ولقفل الشنطة اخترت أخيط مغناطيسي. اكتبوا لي رأيكم في الشنطة والغرزة دي، وشكرا لمتابعتكم.